الطيبين، هاي الفليسات مال الحكومة وين جاي تروح؟ طشت رشت. ليش ام حميد الايام قلبه على السياسة. اي والله. ما تقول لي انت والسياسة. ارصابك. اقول لك ابو حميد، عود هذا شنو يسمونه؟ الفساد الاداري ما ادري شنو هي. الفساد الاداري. والله هسه هاي شلون افهمها؟ الفساد الاداري هسه اليوم ايش قد اعطيتك مصرف؟ والله يا ابو حميد اليوم اعطيتني 25. 25؟ ايش سويتي بيها غدا؟ والله سوينا غداي على قد الحال، تمنات ومريقه. تمن مال الحصة. وين هي الحصة؟ شايفينها احنا يا حجي؟ المعجون بلف، بعد ايش عندك؟ حجي والفواكه نسيتها انت؟ هي فواكه. ها الحمد لله وشكر، هن العنبات مال اول العام. جا هو هذا الفساد الاداري. يما غمه هاي امك. وينها؟ وين؟ هاي يا ابويا. ايش مالك يا غم؟ هذا ابوك. هي شنو هي؟ يا والحاظ. هي هاي بزريتي. ايش قد احبك انا؟ خاب انت ايش مالك تظل مخربط وشالع قلبي؟ ضل اعوج ولسانك متبر منك. هي هاي هم خلفه؟ طيب حجي ايش مالك ويلي وليت؟ هو هسه ايش قال لك؟ ما يصير مثل اخوته ابى اطلع بالشارع يا يجي يشتكي لي منه، المنطقة صايحه منه الغوث. حجي على كيفك ويانا، هي وين هالمنطقة؟ ابوي هسه ليش عصبت؟ انا قبل شوية سمعتكم تسولفون على الفساد الاداري. اي بانه انا فهيم البيت راح اشرح لكم على الفساد الاداري. والله فهمني. والله فهمنا يا الفهيم. الفساد الاداري يدخل بحياتنا اليومية والاقتصادية والاجتماعية والبيتيه. مثلا هسه نريد نسال امي، يمه وين باقي ال 25؟ شوف راح شو تجاوبك. اي والله صدق، وين وديتي باقي ال 25؟ عزيز شاشة قلت الزلمة هسه كان غير اعطيته لحميد. راح اشرح لكم الفساد الاداري على طريقة العقاب. جا انا قايم اسوي لك شوي. لا الوالدين جبناها على الكريسماس، وين صار؟ Thank you.